اليوم المتابعين غنشارك معكم واحد الطاجين كيجي غزال بطريقتي، طريقه بسيطه جدا. طاجين بالكفته، شي حاجه رائعه، شي حاجه اللي غزاله بزاف وبسيط وطريقه سهله مهله بالنسبه للمبتدئات. بالنسبه للزوفريه راكم عارفين الصيف كنقلبوا على الحاجات تكون سهله. ديري معاك واحد اللايك واجي نشوفوا الطاجين وتبعي الطريقه ديالي، طريقه بسيطه جدا وكيجي ما تشبعيش منه. ما تنساوش المتتبعين لايك، ديروا لنا لايكات ونبداو على بركه الله. غادي نحتاجوا هنا الطاجين ديالنا. هنا المتتبعين عندي واحد البصله قطعتها بحال هكا طريفات الصغار. هنا المتتبعين غادي نحتاج واحد مطيشه محكوكه بحال هكا. وهنا المتتبعين غادي نحتاجوا الثومه محكوكه، واحد 3 ضريوس بحال هكاك ديال الثومه. وهنا غادي نحتاجوا شويه ديال الربيع مخلط. ندوزو دابا للتوابل. عندي شويه ديال السكينجبير وشويه ديال التحميره وشويه ديال البزار وشويه ديال الخرقوم. وهنا غادي نحرك دابا هاد المكونات يتشحروا مزيان مزيان بعضياتهم. بالنسبه للكمون الصراحه كيجي في الكفته زوين، ويني انا ما عنديش، يعني ما طحنتوش وصافي. المهم كنديروا داكشي اللي عندنا، ديما كتقضي بداكشي اللي عندك. يعني دابا الصيف وهذا كنقلبوا غير على الوصفات يكونوا ساهلين. يعني هاد الطويجين كيجي غزال. بالنسبه للكميه كديري على حسب الناس وصافي. هذا هما الشيء اللي كاين. صافي غادي نخلط هاد المكونات مزيان، نخليهم يتشحروا مزيان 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 بعضياتهم. بحال هكا. يعني جربي هاد الطاجين بالكفته بطريقتي وشوفي كي كيجي رائع، يعني تيجي الصراحه غزال. غادي نخلي هاد المكونات، هاد مطيشه والبصله والتوابل، غادي نخليهم يتشحروا مزيان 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 مزيان. غادي نغطيهم دابا نخليهم يتشحروا مزيان. انا غادي نغطي دابا على الطاجين ديالي نخليه يتشحر مزيان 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 وانتم معاه. ومن بعد هنايا ما تشحر هادشي مزيان مزيان مزيان. وهنا المتتبعين عندي واحد شويه ديال الكفته نتوما كما كتشوفوا. المهم بالنسبه للكميه كديري على حساب الناس. وغادي نستفها في الطويجين ديالي كامله بحال هكا. المتتبعين من بعد ما استفت الكفته ديالي وزدت واحد شويه ديال المطيشه خضراء، يعني بقات ليا شط من الاول، وكنزيدها فوق هاد الكفته من بعد ما كنستوها، وكنزيد واحد شويه ديال الربيع هو الاخر. ودابا غادي نخلي دابا الكفته ديالي حتى طيب. يعني كتجي واحد الكفته هنايا يا سلام. بالنسبه للكميه يعني كديري على حسب. صافي دابا غادي نخليها، غادي نغطي عليها نخليها حتى طيب وانتم. ومن بعد المتتبعين ما طيب الكفته ديالنا وانتم معايا. ومن بعد المتتبعين ما طاب الطاجين ديالنا نتوما كما كتشوفوا. يعني الكفته ماشي الطاجين ديال الخضره ولا اللحم، يعني كفته نتوما راه كيجي رائع. انا الصراحه من عشاق ديال الطواجن، خصوصا في الصيف. يعني كديري شي حاجه بحال هكا وديريها في الطاجين حسن، كيكون صحي وفي نفس الوقت يعني كيجيو لذاذين. والله العظيم انا الصراحه كيعجبوني الطواجن، كنحماق على الطاجين. يعني غير الكاميرا راكم عارفين ما تتعطيش، يعني ما كتعطيش هذا ديال التصوير. والله الا جا واحد الطاجين هنا ما شهيتكم المتتبعين في الطاجين ديال الكفته. جا غزال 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 غزال، طريقه بسيطه جدا. يعني الطاجين خاصو غير واحد الحار اللي خاصو. صراحه انا ما عنديش وما تناكلهاش، ما كنديرهاش. يعني بالنسبه للناس اللي كياكلوا الحار يدير واحد المزيوده راه كيجي غزال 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 غزال. يلا تهلاو في راسكم وبصحه وراحه وماشيينكم في الطويجين راه كيجي غزال يا سلام. تبعوا طريقتي والله العظيم الا جا واحد طاجين بالكفته رائع. يلا بصحه وراحه ماشيينكم. ديروا لنا لايك وتهلاو ثاني ميرت.